عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله يلقاكم الفيديو بطاقة ايجابية رهيبة. جيتكم بوصفه الروز وزدت بزيادة مفاجاة في نهاية الفيديو. شوفوا، اول حاجة درت 5 مغارف تاع الزيت. كي تكون quantité كبيرة 5 مغارف تاع الزيت، sinon ديروا 4. لهنا انا درت 5 مغارف تاع الزيت مع الجناحتين، ولهنا درت الكركم والكزبر والملح وفلفل الكحل. الناس اللي عندها يعني الام في الكولون تاعها ولا في l'estomac تاعها، من المستحسن انك تتخلصي من الفلفل الكحل، ما تستخدميش خلاص في دارك، فهمتوني ولا؟ ها قطعت حبه تاع بصل، قطعتها هكا كيما كنتو تشوفوا فيها، يعني شوية des carrés صغار مع 2 سنات تاع الثوم، يعني قطعتهم بشوية، ما رابيتهم ما ميكسيتهم في ال mixeur، وقليت كل شيء مع بعضه. ومن بعد واش حكمت درت هنا، جبت زروديه وجبت جلبانه، زدت حبه زروديه وشوية جلبانه. اللي يحب يدير الماشطو يزيد يقطعها شوي شوي، الناس اللي تحب الحمص تزيد دير شوية هكا كيما نقولوا حفنة صغيرة. لهنا الطبخ اذواق، كل واحد كيفاش يحب ياكل، فهمتوني ولا؟ ها ومش قانون ولا وتجي وحده تقول لك احنا ما نديروش الجلبانه في الروز، ما نديروش زروديه في الروز. الروز يتندار فيه اللي حبت تدير فيه ال courgette دير فيه ال courgette. كاينه طريقه اللي ال courgette ما نديرهاش انا. لهنا البطاطا وال courgette واش ندير، نقليهم des carrés صغار خلاه، ومن بعد كي يوجد الروز تاعي نزيد نطلق لهم، فهمتوني ولا؟ هذه الطريقة هزيتها من عند جوستي، بصح هذه تاع ما يعني عندي طريقتين باذن الله، الاخر ثاني باذن الله بمشيئة الرحمن حتى هو نديره لكم. لهنا جاب الوالد تاعي الحليب، رحت غسلته، وكانت شرات ماما هذه القشرة تاع البطاطا، بسم الله ما شاء الله، يعني تقشر كلش روعه روعه روعه، كانت شراتها غالية واحد، يعني صدقوني حوايجو كامل روعه. لهنا قلت لها تجيب لي وحده باذن الله. لهنا بعد ما طابت المرقه تاعي واش درت، هي تكون صوص ما تكونش مرقه، نحي الجناحتين تاعي نحمرهم bien. و la maman تاعي لهنا كانت خزنت من قبل، خزنت التشينا وال fraise، ولهنا زادت معاهم الخوخ، جا روعه واحد ال jus ما شاء الله. c'est pour ça الواحد مليح كيكون يعني الوقت تاع ال fraise، الوقت تاع التشينا، واش يدير الواحد، ينحي منهم هكا شوي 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 ويخبيهم. لهنا شتو باش تلوحوا الروز تاعكم لازم المرقه هذه تاعكم تغلي باش الروز تاعكم ما يهبطش لتحت. وكاين اللي يدير كاس تاع الروز بزوج تاع الماء، انا عيني هي ميزاني، شتو كي توالفوا طيبوا c'est bon، تولي كيما نقولوا حنا بعينك برك c'est bon طيبتي. نتوما ديروا كاس تاع الروز بزوج تاع الماء. الجناحتين تاعي حكمت درت لهم الزبدة باش يتحمروا لي bien. شوفوا الروز الله يبارك ما شاء الله، كي عاودت قفلت عليه مده 7 دقائق، وتقدروا تاكلوه هكا بلا ما تردوه لل four. انا من le genre اللي نحب نخليه تقريه هكا شوية في ال four، نحبو يجيني هكا شوية كيما نقولوا حنا بين يقرمش وبين الحبة تاعو تجي رطبه من داخل. توما هكا راهو واجد، وراكم تشوفوا كل حبه وحدها، حتى كي راني نخلط فيه بهذا الكيفية اللي راكم تشوفوا فيها ما يتعجن لكم، ما تتخلط الحبة في بعضها. عليها المرة الاولى واش ندير، ندير 5 مغارف تاع الزيت باش الروز تاعي ما يتعجنش. شوفوا الله يبارك. لهنا كنت وجدت ال plat تاعي باش نلوحو شوية يتقريه في ال four، والحمد لله كلينا بالصحة ولهنا. ربي يدوم الرزق في داري وفي دار كل وحده فينا يا رب العالمين. وهنا كي كنت في دار شيخي قبل ما نروح، لانه كنت راح نرحل من داري اللي تعرفوها، ولا كتب الله سبحانه عز وجل، والحمد لله بعد الدعاء والإلحاح في الدعاء. ما تخيلوش قد ما كنت حابة نقعد في داري هذه، لانه اصعب حاجة هي الاستقرار، حتى اذا ما كانتش داري انا يعني ملكي، mais خلاص c'est bon والفت القعدة فيها، فهمتوني ولا؟ هاي يعني كنت راح نروح لبلاصه بعيدة خلاص، لا بعيدة على داري وبعيدة على ماليه، لكن الله سبحانه عز وجل مع الإلحاح في الدعاء اكتب لي العودة، والحمد لله. العقوبة ان شاء الله يرزقني ربي بسكن يكون ملكي ويكون نتوما ثاني ملككم ان شاء الله، ربي يرزق كل واحد. بعد ما ربحت للدار راكم تشوفوا la poussière ال sable دار حاله، بديت ننظف خطوة بخطوة، وبمشيئه الرحمن وباذن الله نبارطاجي معاكم كل حاجة في الفيديوهات الجاية. نحبكم يا احلى واغلى ناس على قلبي، في امان الله.